بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمع الكريم، يدور حديثنا اليوم بإذن الله حول بيان المنهج الإسلامي في كيفية إدارة الأزمات، وفي هذا الإطار سنحاول بلورة معالم هذا المنهج، وذلك في ضوء نصوص القرآن والسنة، إضافة إلى المواقف المبهرة التي يذخر بها تاريخنا الإسلامي في مواجهة الأزمات. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. إخوة الإسلام، لا شك أننا نواجه في حياتنا الكثير من الشدائد والأزمات، منها ما يخص الفرد ومنها ما يشمل المجتمع كله. والسؤال الذي يفرض نفسه: كيف يمكن أن تدار الأزمة بالطريقة الصحيحة التي بها يخرج الإنسان أو المجتمع منتصرا؟ والحق أن ديننا الحنيف سبق علوم التنمية البشرية في وضع منهج متكامل لإدارة الأزمات، ومعالم هذا المنهج تتجلى في عدة أمور، بعضها يتعلق بالنواحي النفسية الإيمانية، والأخرى تتعلق بالنواحي العملية. أما النواحي النفسية فتتمثل في أمرين: أولهما ضرورة الاستعانة بمن بيده تفريج الكروب وكشف الهموم. نعم، الإنسان وقت الأزمة يحتاج إلى من يقف بجواره، إلى من يقدم له يد العون، فإذا كانت صلته بالله قوية وكان محافظا على حدود الله سيجد الله ناصرا ومعينا. والناظر في شرعنا الشريف سيجد عشرات الأمثلة التي تؤكد على ذلك، ومنها موقف الرسول صلى الله عليه وسلم في غار ثور، فقد كانت أزمة كبيرة، حيث وصل المشركون إلى المكان الذي فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه أبو بكر، حتى إن سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله عنه قال: لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لرآنا. هنا لجأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن أخذ بالأسباب، لجأ إلى مسبب الأسباب فقال: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ هنا جاء الفرج، وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وأما الأمر الثاني المتعلق بالنواحي النفسية فهو ضرورة التفاؤل بفرج الله وترك التشاؤم، فالتفاؤل وحسن الظن يساعد الإنسان على التخطيط السليم للخروج من الأزمة. تأمل موقف سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن ذهب إلى الطائف ودعاهم إلى الإسلام فرفضوا دعوته، بل وسبوه ورموه بالحجارة. هنا نجد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم ييأس، بل أحسن الظن بالله وقال: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. فجاء الفرج بعد ذلك، وأكرمه الله بالإسراء والمعراج، ودخل الناس في دين الله أفواجا. إخوة الإسلام، إذا انتقلنا إلى الأمور العملية التي تساعد الإنسان على مواجهة الأزمات، فنجد أنها تتلخص في عدة أمور، أهمها الثبات والاتزان لأخذ القرار الصائب. فالاضطراب عند الأزمة يشوش على العقل ويفقد الإنسان التركيز، ولعل خير موقف يظهر الثبات عند الأزمات موقف سيدنا أبي بكر الصديق يوم وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبينما كان جميع الصحابة في جزع وهلع، إذا به يثبت كالجبل، ونتيجة لذلك تمكن من توحيد المسلمين وجمع شملهم وتثبيتهم على الإيمان، وقال قولته المشهورة: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. كذلك من الأمور اللازمة في إدارة الأزمة مشاورة الأصدقاء الناصحين المخلصين، فمن المهم جدا أن يكون للإنسان شبكة من العلاقات الاجتماعية التي توفر له مجموعة من الأصدقاء يستعين بهم في وقت الأزمة، ويأخذ منهم النصيحة الصادقة المخلصة،
وهذا أمر قرره الشرع الشريف، فتقرأ في القرآن قوله تعالى: وشاورهم في الأمر. والناظر في السنة المطهرة يدرك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان دائما ما يستشير أصحابه في مهمات الأمور، ومن ذلك ما حصل في غزوة الأحزاب عندما استشار أصحابه، فأشار عليه سيدنا سلمان الفارسي رضي الله عنه بالخندق، فوافقه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكتب الله للمسلمين النصر. كذلك من الأمور الضرورية في مواجهة الأزمات أن تسند إدارة الأزمة إلى قائد يتمتع بصفات تؤهله لإدارة الأزمات وحل المشكلات، ومن أهمها العلم والخبرة والذكاء وغيرها. ويحضرني هنا موقف سيدنا أبي بكر عندما وقع اختياره على سيدنا زيد بن ثابت لجمع القرآن، وقال له: إنك رجل شاب عاقل لا نتهمك، وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذه إشارة مهمة إلى أن إدارة الأزمة يجب أن تسند إلى من يتمتع بالشباب والحيوية إلى جانب العقل والذكاء، وقبل ذلك وبعده يكون عدلا أمينا. كذلك من أهم الأمور المطلوبة في إدارة الأزمات تجنب الارتجال والعشوائية، وذلك بوضع خطة سليمة ومحكمة لمواجهة الأزمة ومعرفة أسبابها ووضع الحل المناسب لها. وفي الختام نسأل الله العلي القدير أن يجنبنا الأزمات، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.